اهلا الزوينات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ غبرت عليكم وعارفه راسي مقصره من هاد الجهه، سمحوا لي بزاف. الظروف البنات غادي نتعرفوها من بعد. غادي نقول لكم علاش ما كنتش كنقدر نبارطاجي دي فيديو هاد الايام هادي. مهم فيديو اليوم متنوع، فيه جوله في اكسيون، فيه شهيوه. ماشي في نهار واحد كلشي مصور. بقاو معايا. اول حاجه بانت ليا هنا هو هاد لابليكاتور دو فوي ميتاليزي، داير بحال هكا، دايرين له 12.95€. هذا دايرونه في البروموسيون ديال نهار الاربعاء. شارجور دو باتري سون فيل 13.95€. وكاينه هاد لو سوكل ديال الشارجمون اللي تقدروا ديروا فيهم اكثر من تليفون، داير 7.97€. بحال هكا. كاين هاد لو كاسك اللي داير 5.92€. كاين في الالوان، كاينه في الخضر. لي زيكوتور 3.98€. كاين هاد لي بوتي فاز هادو 1.99€. طور ديال هاد لي طابلو هادو اللي كيشعلوا ليد 5.59€. دايرينهم اون بروموسيون 1.99€. لوب 9.95€. هاد الشميعات 99 سنتيم غاليين بحال هكا. هاد لي سوزاسيت 1.39€. الشمع اللي دايرين لهم هادو ديال المبرة فيهم الريحه زوينه 1.49€. عجبتني هاد الغوز اكثر من هاد الكري. هادو 1.99€. الغوز جولد وهادي في الكري. زوين الشكل ديالهم. وهذيك اللي وريتكم كاينه الكبيره ديالها ب 6.49€. هذه فيها الريحه زوينه. هاد الغوز، هاد المرايات على شكل غوت دو دايرين 8.95€. كاينه في الكحل وكاينه في الدوغي بحال هكا. جابوا هاد لي ديكو مورال 4.33€. كاينه فيه الاشكال بحال هذا. هما د الخشب. اناناس 98 سنتيم في كاين هاد لي ناب هادو. الصراحه ما عرفتش الثمن ديالهم لانهم غير شي حد حطهم هنايا. سيت دو طابلون كولور 89 سنتيم. هاد لي طاس هادو سورتو هادي اللي فيها الافي ماربري زوينه 99 سنتيم. هادو خلاص راه كاينين من مده. وهادو الموديل، انا عندي الموديل القديم 2.99€. كاينين هادو 1.77€. جابوهم هاد لاسمين. فيه هكا ملاصقين هاد الثلاثه تحطوا فيهم هكا داكشي ديال لابيرو، الزيتون، الزبده، كيجيو زوينين. هادي ديال اكسيون بلا ما نهضر لكم على الكاليتي ديالهم. شوفوا كي دايرين زوينين. هادي شويه كبيره، هادي 5.55€. هادي 2.56€. وهادي 2.82€. طبسين نفس الموتيف. لي بتي موغا كافي 82 سنتيم في اللوينات هكا، ستيل اورينتال في البيض. وكاينه في هاد لو بلو هذا لي طوندونس بزاف ديال الحوايج في لا ديكوراسيون. كاين هاد لي سالادي هادو 2.99€ هكا دايرين. الالوان هادي الصغيره ديالها بتيت كوبيل كاريمون. لي بواط 1.98€ ابروفيزيون. الالوان بواط شي مرات كيجيبوهم في الزرق وفي الخضر 6.99€. فيها 13 بيس. وهاد لي بول خلاص راهم معروفين. وهاد البيشي اللي فيه العبار 2.33€. لي رونجمون ديال الثلاجه. هنا لي بواطون بلاستيك. وهادو اللي راهم معروفين اللي كديروا فيهم لي بات اي تو سا. روب
بنات، المهم سالينا من اكسيون ما كانتش فيها شي حاجه جديده. الصراحه مشيت باش ناخذ لي كوفير في الدوغي، ما باقي ما جابوهمش عندنا، ولا يمكن ما مشيتش في الوقيته اللي حطوهم. المهم جيسبيغ نلقاهم هاد الايام هادي. صافي درنا ان بتي تور، ودابا غاديه نمشيو غادي نمشي الباسبور ديالي. يلا غنمشي نجيبو، خرج لي هادي شي اكثر من سيمانه، هو 12 يوم صافي كيعاودوا ما عندكش الحق تمشي تاخديه يمكن. فغادي نمشي نجيبو دابا من لا ميري، من ليطا سيفيل. ومن موراها لا بون نوفيل اللي بغيت نقول لكم البنات، يمكن غاديه الكاميرا ديالي سوا يصيفطوا لي وحده جديده سوا يصايبوها. فانا كنت شريتها البنات من السيت، و نورمالمون في السيت عندكم الكارونتي 2 ans. انا كنت قلبت غير بجوجل فيت في فاش تخسرت ليا الكاميرا، ولقيت بان ملي كتكوني شاريها من لا بوتيك فيها غير 1 an، ولكن كيحسب لي سي باغي. الساعه مؤخرا بقيت كنقلب، لقيت واحد لادريس ميل واتصلت بكانون، وقالوا لي عطاوني واحد النمره عيطت ليها، ودوكو ريكوبيريت لا فاكتور ديالي، لقيت فيها بان فيها 2 ans ديال لا غارونتي. المهم شي حاجه فرحتني لحد الساعه. دونك كاينه جوج الحلول، سوا غتصايب سوا غادي يعطيوني وحده اخرى. دونك دابا انا غادي نرد عليهم، هما اللي صيفطوا لي هي البون دو روتور، ما غادي نخلص حتى شي حاجه. جيت لا بوست اونباليتها في لابواط ديالها النيت، حيدت الشارجور ولا باتري وداكشي، وان شاء الله غادي نصايبها ويكون خير ان شاء الله. يا اما يصيفطوا لي وحده جديده او لا. المهم انا ما قلت لهمش راه طاحت لي، قلت لهم غير تبلوكا لي داك لو زوم ديالها وصافي، باش ما يقولكش راه المشكل جاي منك. وانا فايته وقعوا لي دي تريك بحال هكا في التليفون، وكانوا بدلوه ليا ماشي مره ماشي جوج، كنت بدلت التليفونات مع اورانج نفس الشيء. فهما كيكونوا دايرين دي زاسيورونس ديالهم، يعني ما كيكونوش خاسرين كيصيفطوا لك واحد جديد. دونك ان شاء الله يا ربي جيسبر انهم يصيفطوا لي وحده جديده، اولا تو سامبلومون يصايبوها ليا باش نرجع نعاود ندير لكم الكاليتي ديال لي فيديو اللي يكونوا زويونين. وصافي هذا ما كان البنات، راه معايا امير، ودابا غادي حقني نمشي ناخذ الباسبور ديالي، ومن بعد غادي نمشي لابوست كما قلت لكم، وغادي نكملوا كما العاده لي كورس. نهار ديال لي كورس اليوم ما غاديش يكونوا لي غروند كورس، غير ديال الفيت في. وغادي نمشي لوكلير ضروري لحقاش كاينه واحد البروموسيون في لادو 600. لا ليسيف عندي ستوك لادو 600. بالنسبه لي سيت اللي كندير ناخذ منهم لي بون ريدكسيون البنات، غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف. غير هي مؤخرا الا ما كنتوش خصكم تامبريميو دغيا، كانوا دي بون ريدكسيون زوينين في لا ليسيف في لادو 600 في لو سيت ديال اونفي دو بلوس. مي مالوغوزمون بكثره الناس ما تيليشارجاوهم، ما بقاوش كيطلعوا. يعني الا ما خدمت لكمش لابريمونط المره الاولى ولا شي حاجه، ما تحلموش انهم يعاودوا يرجعوا لكم، حيت صافي عندهم واحد العدد محدد وكيتقاداو. المهم غادي نخلي لكم لي ليان ديال لي سيت اللي تقدروا تيليشارجيو فيهم لي بون دو ريدكسيون. المهم نتلاقاو من بعد. صاي بنات، واخيرا ها هو الباسبور الاحمر. العقبه اللي باقيين كيتسناو دابا كيدوزوا لي زيتاب ديال البروسيدور ديال دوموند ناسيوناليتي. صافي هادشي اللي كاين. شوف شحال الساعه دابا، راهي 22. غادي نمشي نلحق على امير، مشى لابوست باش نربحوا الوقت، مشى ديريكتومون يديبوزي الكولي ديال الكاميرا، ومن بعد غادي نمشيو نتغداو. ابخي غادي نمشيو نديرو لي كورس. ما صورت لكم السونتر فيل فريمون ديال فوزول. نحاول دابا الجو زوين اليوم، الشميشه. لابوست راه غير هنايا، يعني غنتمشى غير شي شويه ماشي. الجو سخون البنات، سخون. هادي هي لابوست. نورمالمون امير غادي يكون داير لاكو، حيت ساهله من لابوست البنات. سي با ديغيغ لابوست، سي دوفون سي جو ترافيرس. وي لقيت امير سالا الشغل ديالو في البوسطه. صافي دابا اون فا مونجي، غادي نتغداو. المهم كنبارطاجي معكم غير اليوميات البنات. الفيديوهات ديالي ربما ما تكونش فيهم شي استفاده، راه غير التسليه فقط، راكم عارفين. المهم غادي نمشيو دابا نتغداو ونتلاقاو من بعد. الا تقديت شي حاجه غادي نبارطاجيها معكم ان شاء الله. كاينه بروموسيون زوينه في لوكلير، لادو 600 دايرين ان اشتي ان اوفر، كيتقام عليكم 3.19 بجوج.
هنايا سكيب دايرين له 8 €59. 4 € د ريدكسيون راها لاصقه فيه، يعني ب 4,59 € غادي يصدق. اهلا غزالاتي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم على القناه. اليوم ان شاء الله فيديو جديد. غادي تسمحوا لي غبرت عليكم يعني غير شي شويه باش نرتاح شويه، وكذلك ما كاينش لا موتيفاسيون، يعني هكا ما كانش رشقه لي بصافي اون جينيرال. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم كسكسو. ما غاديش نديرو الغدا، راه اكثر من الوحده دابا. غادي نديرو العشاء ان شاء الله. راكم عارفين كسكسو كيبغي الجماعه وكيبغي او موان اون بيرسون، يعني ما جاتش نديرو الغدا، غنتسنى نديرو العشاء باش نتعشى به انا وراجلي اليوم. وان شاء الله غادي نديرو بالفول. الفول البنات شحال من مره كنت نقلب عليه تيكون في المارشي قليل وما تيكونش زوين وتيكون الثمن ديالو غالي. فتوفقت ولقيتو مؤخرا، كنت في لو كلير ولقيتو الثمن ديالو جد مناسب، والصراحه فرحت فاش شفتو هكا سورجولي. فغادي نديرو اليوم بالخضيره اللي عندي في الدار، يعني ما مشيت تقديت باش ندير كسكسو. داكشي اللي كان عندي هنا خيزو، عندي القريعه، وعندي البصله، وغندير مطيشه، وغندير هاد اللبسه هادي عندي غير وحيده بوغ دو بيرسون، يعني راه كافي. وغادي ندير شويه ديال الفول بطبيعه الحال. فالكسكسو فايته بارطاجيت معكم الطريقه اللي كندير، فما كتبدلش، يعني غير الا نقصت شي خضيره ولا زادت شي خضيره. فهادشي اللي غادي نطيب العشاء ان شاء الله، وغادي نحاول نبارطاجي معكم لا جورني ديالي كما العاده. فبقاو معايا وما تنساوش انكم تشتركوا بالقناه الا كانت هذه اول مره. نتلاقاو من بعد. It's all the same, like some things never change. I couldn't stop and say no. It's all the same, but you won't take the blame, even when you are blowing up. Oh my, you're my broken love. Nobody's gonna save and oh my, you're my broken love. So come on, let me show you. هنايا درت الدجاج، عندي الاغلبيه جناوح وواحد الكويس ديال البولي تا هو اللي قسمته على جوج. درت خليط ديال زيت الزيتون مع زيت العود مع الزيت النباتيه، وواحد البصله محكوكه غادي نشحرو شويه. Nobody's gonna save and oh my, you're my broken love. So come on, let me show you how. It's all the same, like some things never change. I couldn't stop and say no. It's all the same, but you won't take the blame, even when you are blowing up. Oh my, you're my broken love. Nobody's gonna save and oh my, you're my broken love. So come on, let me show you how. وفي
الوقيته ديال العشاء قدمته بهذه الطريقه هذه، كيجي بنين بالفول. فكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. كنشكركم على الدعم ديالكم. السلام عليكم.